السلام، عندي هاد الجلابة مغربية اللي قديمة واجي نوريكم شنو نقاد بها. بديت بالثوب الابيض هو الاول، من بعد وجدت هذاك الفاص ديال القدام وقسمته على جوج حيت بغيت تكون فيه واحد ال découpe اللي غيكونوا فيها جوج ديال الثواب ملاصقين. اما بالنسبة لليدين فاختاريت ان وحده غتكون بالثوب الابيض، اما وحده اخرى غتكون بلون اخر. داكشي باش جبت الجلابه وقطعت هذاك اليد الاخرى اللي بغيت، ونفس الحاجة بالنسبة للفاص ديال القدام وحتى السروال حتى هو. من بعد الفصاله كتجي الخياطه، داكشي باش بقيت تنخيط كل حاجة بوحدها. اما بالنسبة للسروال فاختاريت ان واحد الرجل غادي تكون simple بالثوب ديال الجلابه، ورجل اخرى حتى هي غتكون بالثوب ديال الجلابه، ولكن غتكون فيها واحد القطعة اللي غتشوفوها من بعد. ودابا تندير غير اخر اللمسات باش انه نوجد هاد l'ensemble هادي، ودابا اجي نوريكم كيفاش جات.